القرآن شفاء من كل داء، أنزله الله على رسوله في حقبة من الدهر عاش فيها الناس جاهلية جهلاء ووثنية ظلما، فعافى الله به قلوبا كثر فسادها، وأصح الله به أبدانا طال سهادها. وهذا اليوم القرآن هو الحل. نعم، القرآن هو الحل لما تعيشه الأمة من فوضى وهرج وفتن. عجيب والله أن ترى الناس يتسابقون إلى الرقاه رغبة في شفاء الأجسام من العلة والبلاء، ولا يبادرون إلى علاج القلوب من القسوة والغفلة والشحناء. أليس الله قد أخبر أن القرآن شفاء لما في الصدور؟ فكيف ندع قلوبنا فريسة للشهوات والشبهات والعلاج في أيدينا؟ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.